ليس واضحا لأنها خالية براغيث وقذرة، كما أنها تحاول الهرب. مرحبا، سررت بلقائك. اسمي كوتشو كاناي. نحن آسفتان. يا إلهي، إنها لا تلمس طعامها رغم أن معدتها تصدر صوتا. ماذا سنفعل معها بالضبط؟ لكننا لا نستطيع فعل شيء مع طفلة لا تستطيع حتى أن تفكر بنفسها. هذا خطر. معك حق، لكن ألا يمكننا فعل شيء معها؟ إنها لا تقرر.